هلا حبيبي. ايوه، لا جيت لوحدي الغرفة. اي سبتهم كلهم في الصالة هناك. تصدق حبيبي، امس كل البيت بيدوروا علي. يدوروا لك ليه حبيبتي؟ فين رحتي؟ ايوه كلهم بيدوروا علي، كنت في البيت. ايوه ليش؟ لا ما كنت ضايعة، بس عشان انا كنت امس مرة تعبانة ونمت جنب الكنبة. ايوه انا لما انام ما اطلع ولا صوت. والله حياتي ما توقعت، ما شاء الله نومك كذا هدوء، يا سلام. انا اموت في اللي نومك كذا هدوء صراحة. تحسي لما تنامي ملاك يا رب يا رب. زي السفينة على البحر وما في لا أمواج ولا ريح، مرة هدوء أنام. عشان كذا هم مستغربين فينها. أنا لو كنت أطلع شوية صوت حتى النفس حقي ما يبان. أيوة حبيبي. أيوة بعدين قاعدوا يدوروا لي، يقولوا فينك يا حكيمة، فينك ما عرفوا فيني لأني كنت نايمة. الحمد لله حبيبتي، تصدقي انا لما انام لو اسمع صوت صغير على طول اصحى، فيعني ما يجيني نوم على طول، فالحمد لله طمنتيني، الله يطمنك. حبيبي لا تحرجني. ليش حبيبتي ما حد بيشخر في بيتكم؟ حتى ابوكي ولا حد من اخوانك؟ لا الحمد لله. هو شوف، في واحد من اخواني اللي بس بيطلع كذا صوت يعني مو مرة عالي، مو شخير، يعني كيف اقول لك، يعني شو زي النفس. شفت لما واحد يتنفس بالقوة شوية، ايوه هذاك الصوت يطلعه. بس الحمد لله. انا صراحة امس صدموني لما قالوا لي انت نايمة ولا ميتة من قوة الهدوء اللي كنت فيه. والله كذا حبيبي تصدقي حمستيني للزواج بسرعة، يا الله. تعرفي لما تنامي انا حشغل كذا خلفيات عصافير واشياء، عشان مع انتي على البحر كذا زي ما قلتيلي، وكأنه العصافير واصوات الطيور حق البحر. كله سفينة على بحر. اجيب لك، احط لك خلفية صوت جمال. سفينة الصحراء اقول، مو سفينة اللي في البحر. اوه ماي جاد. خلاص اسكتي. خلاص ما تريحي مسكة واحدة في الخط. ريحي شوية، ريحي شوية. مسكة في الخط ما شاء الله تبارك. ايش مركبة ايش انتي؟ حبيبي صباح الخير. ايش بك حبيبي كده مبهدل؟ شكلك ما نمت كويس صح؟ اصلا انا ما نمت. اوه ما نمت ابدا. انا عارفة انها من الفرحة، هي اول ليلة كده الفرحة تكون مرة مبسوط وما تنام. طبيعي حبيبي طبيعي، بكرة تنام وانت مرتاح لا تخاف. ايوه من الفرحة طاير من الفرحة. تعرفي يعني حسيت نفسي على بحر، عارفة؟ على بحر. كنت على بحر، سفينة كده على البحر، وما في موج وما في ريح وما في ولا حاجة كده، وأصوات العصافير وأصوات الجمال. يعني كان بحر مميز، كان واحد ماشي بالجمل يأجره. أيوة حبيبي أبى أقول لك حاجة. حلمت حلم مرة غريب، مرة استغربت. اللهم اجعله خير يا رب. خير؟ إيش حلمتي؟ حلمت كده إني في مكان في شاحنات وقطار كده يمشي بسرعة، ما أدري حلم ملخبط كده، شاحنات كتيرة ماشية وتضرب بوري وأصوات غريبة، وكمان قطار يمشي بسرعة من وسط الشاحنات ما أعرف كيف وما يصدمها،
وسمعت كمان حبيبي كذا يعني ناس تصرخ وتقول أنا ندمانة، وناس ندمانين وعيونهم حمر ما أدري إيش فيه. وفجأة كذا نزل مطر كذا علينا، نزل مطر كذا مرة قوي، وصحيت من النوم. أعوذ بالله حياتي، ما بعرف إيش الحلم ده في أول يوم. إن شاء الله بس يا رب خير، أنا أتوقع إن تفسيره شيء حلو. شوف حبيبتي، شوف اللي شفتيه ده مش حلم، كان حقيقة. أيوة كان حقيقة. اللي الأصوات القطارات والشاحنات هذا شخيرك أسوأ من القطارات والشاحنات كان. هذا أول شيء. والناس اللي ندمانة وتبكي هذا هو أنا. شوف من الليل كله أنا أبكي ندمان يا ريت ما غلطت هذه الغلطة. واللي يصرخ ويعول هو أنا، برضه هو أنا. أما الميزة الكبيرة اللي هو المطر هذا كنت أنا كل ما تشخري أتف على اليوم اللي شفتك فيه. روحي أنت طالق.